مساء الخير أحبائي وأعزائي، مع قناتكم قناة الملك والأمير. أعتذر إن كان الفيديو فيديو أبونا القس زكريا بطرس ضايقكم. أنا بس بوريكم إيه هي الإشاعات اللي بتطلع علينا على هذا الأب الوقور، هذا الأب الحنين، هذا الأب الذي أعتز وأفتخر به، هذا الأب. ولكن يعني لربما يكون احنا يعني مش موافقين بطريقته ان هو بيعمل نقد وكشف اخطاء الاخرين. لكن السيد المسيح علمنا المحبة، علمنا ازاي نكون متواضعين، علمنا ازاي نبشر بالمسيح بدون انتقاد. قال جئت لأكمل لا لأنقذ. اليوم شقيق الزوجة القبطية صباح خميس يطمئن الجميع على الأمن، أو يطمئن الجميع على الأمن، ووعدنا بإعادتها خلال 72 ساعة. بقلم الصحفي جرجس قدس الصغير شقيق الزوجة القبطية صباح خميس يطمئن ويطمئن الجميع بالأمان، ووعدنا الأمن إنها تعود. كشف شقيق الزوجة والأم القبطية المفقودة صباح يوم خميس جاء تفاصيل جديدة خلال مقابلة هاتفية معه على قناة القرن، مؤكدا أن الأجهزة الأمنية طمأنته عليها وأبلغتهم بأنها تعرف كل شيء عنها، وهي الآن بخير، حيث وعدتهم أنها ستعيد ابنتهم في خلال 72 ساعة. أضاف: أختي أم الأربع أطفال وبتعيش حياة سعيدة مع زوجها الذي يعمل في الكويت، ولا توجد مشاكل بينهم منذ 21 سنة. وعندما علم باختفائها غادر الكويت على الفور وعاد إلى مصر للبحث عن زوجته. وجدير بالذكر أن الضحية صباح خميس تختفي منذ الأربعاء 5 يناير بينما كانت في طريقها لشراء ملابس العيد الساعة 5. هي متزوجة وزوجها في الخارج، وعاد بعد سماعه نبأ اختطاف زوجته البالغة من العمر 38 سنة والمقيمة في مركز القوصية بمحافظة أسيوط، ولديها 4 أطفال. وقال ابن عمها عبر صفحته الشخصية بموقع التواصل الاجتماعي فيسبوك: أرجوكم وأتوسل إليكم أيتها الحكومة، وأتوسل إلى الرئيس عبد الفتاح السيسي وعلى كل مسؤول في الدولة. اختطفت ابنة عمي صباح خميس جاد بتاريخ 1/5/2022 من القوصية المركز بمحافظة أسيوط، وحتى الآن لا توجد معلومات. من فضلكم أرجوكم يجب أن تعود صباح لأطفالها. انتشرت ظاهرة اختفاء الفتيات القبطيات والشباب القبطي، ولا يمر يومان دون الإبلاغ عن اختفاء فتاة أو قبطية جديدة أو شاب قبطي في ظروف غامضة. ورغم التقارير الرسمية عن اختفائهم أصبح الأمر روتينيا. The brother of the Coptic wife صباح خميس reasures everyone of the security and we promised to return her within 72 hours 1 minute. كمان الخبر written by journalist جرجس قدسي الصغير. The brother of the Coptic wife صباح خميس reasures everyone of security and we promised to return within 72 hours. The brother of wife and the missing Coptic mother on the morning of Khamis Gad revealed new details during a telephone interview with him on El Karma Canal channel yesterday, Friday, stressing that the security services reassured them about her and informed them that they knew everything about her and that she is now fine, as she promised them that within 72 hours she would return their daughter. He added, "My sister is mother of 4 children and lives a happy life with her husband, who works in Kuwait, and their
have been no problems between them for the past 20 years. Passport. When he learned of the dispute, he left Kuwait immediately and returned to Egypt to search for his wife. It is worth mentioning that the victim, Sabah Khamis Gat, has disappeared since Wednesday, January 5, 2022, while she was going to buy Eid clothes. At 5 o'clock, she was married, and her husband was abroad, and he returned after hearing the news of the kinding of 38-year-old wife who resides in الكويت. اوكي، الخبر الثاني اللي بيتكلم وبيقول مدعي النبوة نصاب، وهذا سر مهاجمته وتهديده للمصريين. بقلم الصحفي جرجس قدسي، خلال الساعات الماضية انتشرت عبر مواقع التواصل الاجتماعي قصة نشأة مجد النور مدعي النبوة ومهاجمته للمصريين بعد أن سخروا منه خلال الأيام الماضية ومنعوا انضمام المصريين لمجموعته عبر مواقع التواصل الاجتماعي فيسبوك، وتعمدوا الإساءة للشعب المصري، الأمر الذي اعتبره فادي عقوم الكاتب الصحفي اللبناني محاولة من هذا المدعو لجذب الانتباه له، حتى لو بمهاجمة المصريين أكبر شعوب المنطقة. كاتب صحفي لبناني مدعي النبوة يستغل الأوضاع الاقتصادية السيئة في لبنان، وقال عقوم للوطن إن مدعي النبوة نشأة شخص غير معروف ولا يعلم أحد عنه شيئا. كل من سألته عنه في لبنان أجاب بأنه لا يعرف عنه أي شيء، مضيفا والحقيقة أن الدجالين والنصابين كثيرون جدا، ومن الممكن أن يظهر مثل هؤلاء في ظل الضغوط الاقتصادية التي يعيشها لبنان. وأوضح الكاتب الصحفي مثل هذا الشخص الدجال والنصاب مدعي النبوة يحاول استغلال الأجواء الاقتصادية والظروف المعيشية ويراهن على أصحاب النفوس الضعيفة الذين قد يرونه مخلصا لهم ويقتنعون به، وهذا الأمر من الوارد أن يحدث في أي دولة وليس لبنان فقط. فادي عقوم الشباب اللبناني يتسلون على مدعي النبوة وتوقع عقوبة وخيمة لهم. وقال فادي عقوم إنه حتى الآن لم يظهر أي لبناني أدى أي قناعات به أو دعم له، وإنما على العكس الشباب والصبايا في لبنان يتسلون به على فيسبوك، وتحول مدعي النبوة إلى مادة جديدة ليخرجوا بها من الأوضاع السيئة للبنان، وهو مجرد شخص يسعى للشهرة. وتوقع الصحفي أن تتحرك مرجعيات دينية ضده في لبنان خلال الفترة المقبلة، وستكون عاقبته وخيمة أمام القانون، مضيفا أنه رغم أن لبنان ربما يبدو بلدا سياحيا كما يقول البعض، لكن القناعات الدينية تبقى خطوط حمراء لا يمكن تخطيطها أو تجاوزها، وبالتأكيد ستتم محاسبته. الصحفي هجوم مدعي النبوة على المصريين محاولة لجذب الانتباه. وفسر الصحفي سبب مهاجمته لنشأة مدعي النبوة للشعب المصري قائلا إن شخصا مثل هذا مجرد نصاب يريد الشهرة ويحاول من خلال الهجوم على مصر جذب الانتباه لنفسه وأضاف جذب الانتباه له كما يريد ولن يأتي إلا من خلال المصريين، هم أعرق شعب وأجمل شعب في المنطقة، والهجوم على الشعب المصري يساعد على جذب الانتباه لما لا، والشعب المصري ربما يصل تعداده إلى 120 مليون حول العالم، ومن ثم يزيد الحديث عنه أكثر. العلاقات بين الشعبين المصري واللبناني أكبر وأقوى من أي شخص يحاول تدنيسها. وفي ختام تصريحاته قال عقوم إن العلاقات بين الشعبين المصري واللبناني أقوى وأكبر مما يقول مدعي النبوة، وأقوى وأكبر من أن يدنسها أي شخص أو يحاول المساس بها. وأضاف نحن كلبنانيين نحب المصريين وهم في لبنان وعلى الرأس، وليست أول مرة أن يحاول شخص الإساءة للعلاقات ويصدر عنه هذا التصرف. البعض حاول تطاول من قبل المصريين واللبنانيين وهم من يتصدون لذلك. وتبع الصحفي هذا الشخص لا يقدر على تعكير وصفو العلاقات المصرية اللبنانية، ومع أنه ليس لي الحق أن أتحدث باسم اللبنانيين، ولكن أوجه اعتذارا شخصيا مثل هذا الكلام. شكرا لك هذا الصحفي الكبير، ولك مننا كل الحب والتأمل والأمل أن تكون أحسن بخير. مصر ولبنان بلد واحدة، بلد عربي، بلاد تقودها القوة والنصر دائما. أحبائي وأعزائي، جاءنا أيضا نبأ آخر، وهو
نبأ طبي: أمراض جلدية شائعة في الشتاء، اعرف ما هي الأمراض التي بلغ أمراض جلدية شائعة في الشتاء، اعرف إزاي تعالجها. بقلم الصحفي جرجس قدسي: في الشتاء يصاب الجلد بالجفاف ويمكن أن يبدو متقشرا وبائتا وجافا، ويمكن أن يصبح هدوء الشتاء عدوا لبشرتك إذا لم يتم الاعتناء بها بكفاءة. وفي السطور المقبلة ستوضح لك بعض الحالات الشائعة التي يمكن أن تحدث نتيجة التعرض للهواء البارد القاسي خلال فصل الشتاء وكيفية محاربتها وفقا لما نشره. حب الشباب: يؤدي الإنتاج المفرط للزيوت بشكل عام إلى انسداد المسام والعدوى البكتيرية وخلال الجلد الميت على بشريتك، لكن الشتاء يمكن أن يتسبب أيضا في ظهور حب الشباب دون إنتاج الكثير من الزيت من بشرتك. ربما يكون الشتاء هو الفصل الذي ينخفض فيه استهلاك المياه بشكل عام عن المواسم الأخرى، ما يؤدي إلى جفاف الجلد. يحدث حب الشباب بشكل عام على وجهك وكتفيك وصدرك وعنقك وأعلى ذراعيك. يعمل الطقس البارد بالخارج وجلدك المصاب بالجفاف كمحفز بسبب ظهور البثور على بشرتك. في حالة جفاف بشرتك بشكل طبيعي فإن الحفاظ على رطوبتك سيكون أفضل توصية. فصل الشتاء: الإكزيما مشكلة الشتاء الشائعة جدا وتسبب بشكل أساسي جفاف الجلد أو الحكة والتهيج، يصيب بشكل عام الوجه والركبتين والمرفقين. تنفجر هذه الحالة بسبب التدفئة الداخلية والجفاف بالخارج. لا تسمح هذه العوامل للبشرة بموازنة توازن مستوى رطوبتها من تلقاء نفسها، ويمكن أن يتسبب ارتداء طبقات كثيرة من الملابس أو الاستحمام بمياه سخينة جدا أو استخدام العديد من أغطية الأسرة في حدوث النوبات الجلدية. يحدث بشكل عام بسبب الإجهاد ومهيجات الجلد والتعرض للغيار أو المواد المسببة للحساسية والالتهابات. 3. تشقق الشفاه: على الرغم من عدم ظهور شكوى لدى الجميع من تشقق الشفاه في الشتاء إلا أنها مشكلة شائعة. الشفاه لها طبقة رقيقة جدا من الجلد، إنه الجزء من وجهك الأكثر عرضا للجفاف. يمكن أن يكون تشقق الشفتين وتشققهما مؤلما للغاية ولا يشفى بسرعة كبيرة، ويمكن أن يكون السبيل لدخول العدوى إلى جسمك. أيضا إذا استمرت المشكلة لفترة أطول فمن الأفضل استشارة طبيب الأمراض الجلدية. حساسية البرد: الحساسية من الشمس مصطلح شائع جدا، لكن الحساسية من البرد نادرة جدا. تسمى هذه الحساسية من برد شر البرد. يمكن ملاحظة ظهور بقع حمراء كبيرة على بشرتك وهي حكة شديدة وغير مريحة، ويمكن أن يصل قطرها إلى بوصة واحدة. الطريقة الأكثر فعالية للتخلص من الألم عدم التعرض للبرد بالخارج. قشرة الرأس: قشرة الرأس هي حالة جلدية تصيب فروة الرأس، يمكن أن تحدث قشرة بسبب جفاف الجلد والتهاب الجلد الدهني والحساسية لمنتجات العناية بالشعر ونمو نوع غريب من الفطريات التي تعيش فقط على فروة رأسك. قشرة الوجه هي أيضا مشكلة كبيرة تدور بالتأكيد على الجلد الموجود أسفل شعر الوجه وتعرف باسم التهابات الجلد الدهني بسبب الحكة والجفاف والتقشر. بغض النظر عن العمر يعمل الشتاء كعامل مساعد على زيادة قشرة الرأس وبالتالي يسبب تهيج الجلد. أيضا طرق العلاج: الترطيب: يعد ترطيب بشرتك أهم جزء من روتينك اليومي للعناية بالبشرة في فصل الشتاء. إن فكرة وضع كريم كثيف ومحمل على بشرتك ليست هي الحاجة حقا. رطب بشرتك كل ساعة للحفاظ على بشرة ناعمة وتجنب التشققات. شرب الماء: في بعض الأحيان ننسى أن الماء ضروري أيضا في الشتاء. إن أروع عطشك ليس الغرض الوحيد من شرب الماء. الماء ضروري للحفاظ على رطوبة جسمك، لأن حقيقة أن جسمك يحتاج إلى 70% من الماء في اليوم، كما أن الاستخدام المفرط للماء الساخن للاستحمام خلال فصل الشتاء له تأثير قاسٍ على البشرة حيث يحرمها من زيوتها الطبيعية مما يجعلها أكثر جفافا. ينصح باستخدام الماء بدرجة حرارة الجسم للاستحمام وتجديد البشرة فورا بعد الاستحمام بالمرطب المناسب للحصول على بشرة ناضرة. مرطب الشفاه: يمكن معالجة الشفاه المتشققة بشكل جيد وعلاجها فقط باستخدام مرطب الشفاه العالي الجودة أو زيوت طبيعية عضوية مثل زيت جوز الهند وزيت بذور العنب وزيت شجرة الشاي وزيت اللوز وزيت الخروع وزيت الجوجوجا مثالية لتهدئة وتغذية. تبديل الكريمات: إن استخدام نفس الكريمات على مدار العام لن يساعدك حقا في التعامل مع الظروف المناخية المختلفة. من الأفضل استخدام التناسق الصحيح في الظروف الجوية المختلفة للتكيف معها. استخدام كريم الوقاية من الشمس كلما خرجت من المنزل. التخلص من قشرة الرأس: الشامبو المضاد للقشرة هو الأفضل خلال الشتاء. يمكن أن يكون المنتج الذي يحتوي على برسيون الزنك مفيد للغاية في التعامل مع قشرة الرأس. سيساعدك التدليك بالزيت كثيرا في إحداث تغيرات لفروة رأسك. يوازن زيت شجرة الشاي وزيت جوز الهند وتطبيق الصبار ومستوى الآس هيدروجيني لفروة رأسك، ويقلل من الموت المبكر للخلايا مما يؤدي لتقليل فرص الإصابة بقشرة الرأس. اغسل شعرك بشكل صحيح وتناول الأطعمة المغذية التي يجب أن تشمل الأفوكاتو، أوميجا 3، السبانخ، الأحماض الدهنية، التفاح، التوت، بذور الكتان، البيض
لتجنب تلف الشعر وتساقط في الشتاء. خبر آخر من الأخبار الهامة والرائعة الجميلة، وبرضو احنا بنتكلم كل هدفنا ان احنا نحافظ على الإنسان ونديله طرق ووسائل أكثر حماية ليه. طيب عندنا موضوع كمان بيتكلم عن ايه؟ وصفات طبيعية لإزالة شعر الوجه في المنزل من غير تعب أو من غير ألم. تشعر المرأة بالانزعاج من ظهور الشعر بمناطق مختلفة على وجهها، لذلك تستخدم كل الطرق الممكنة لتساعدها في التخلص منه، ولا تسبب أحيانا في الشعور بالألم. ولعلاج هذه المشكلة نستعرض في هذا التقرير وصفات طبيعية لإزالة شعر الوجه بشكل طبيعي. وفقا لما ذكرته، وصفة طبيعية لإزالة شعر الوجه: دقيق الشوفان والموز. يجب مزج ملعقتين كبيرتين من دقيق الشوفان مع ثمرة موزة ناضجة مع التقليب لعمل عجينة، ووضعها على المناطق المختلفة بالوجه مع التدليك لمدة 15 دقيقة، ثم غسل الوجه بالماء البارد. وأنصح باستخدام هذه الوصفة لأن دقيق الشوفان يعتبر مقشر طبيعي ورطب وغني بمضادات الأكسدة التي تساعد على إزالة الإحمرار من البشرة ويساعد على توهج الوجه. البطاطس والعدس لإزالة شعر الوجه: يجب خلط ملعقة كبيرة من العسل وعصير الليمون مع 5 ملاعق كبيرة من عصير البطاطس مع طحن العدس بعد نقعه طوال الليل بالماء لتحويله إلى عجينة ناعمة، ثم إضافة جميع المكونات ووضعها على الوجه وتركها حتى تجف تماما لمدة 20 دقيقة، ثم اغسل وشك بالماء. تساعد هذه الوصفة بتجفيف الشعر، كما تساعد البطاطس في تفتيح لون الشعر مما يجعله أقل وضوحا. بياض البشرة أو بياض البشرة بياض البيض ونشا الذرة لإزالة شعر الوجه برضو: يجب خلط ملعقة كبيرة من نشا الذرة والسكر مع بياض البيض ووضع هذا الخليط على المناطق التي يوجد بها الشعر غير مرغوب فيه والانتظار حتى يجف، ثم تقشيره. ويشكل بياض البيض الذي طبقة رقيقة على الجلد عندما يقترن بالسكر ونشا الذرة، وهذه الطريقة غير مناسبة للبشرة المعرضة لحب الشباب، وذلك لاحتواء بياض البيض على فيتامين أ الذي قد يؤدي إلى انتشار البثور على الوجه. طرق طبيعية لإزالة شعر الوجه، وده اتكلمنا فيه، وموضوع جميل ورائع جدا، ويا ريت تجربوه وهتستفادوا منه جامد قوي. كمان هنتكلم عن نشأة النبي طلع طبال في فرقة موسيقية. نشأة النبي طلع طبال في فرقة موسيقية. حذر الإعلامي محمد الباز من استغلال الترند النبوي نشأة الاستخورية من الأديان أو الإساءة إليه. وقال الباز خلال تقديم برنامج آخر النهار المذاع عبر فضائية النهار: نشأة أول مدعي نبوي على السوشيال ميديا حط نفسه في مرمى التصويب، لكن لا أحد يسخر من الأديان. ولفت الباز إلى أن ادعاء النبوة ظاهرة تعبر عن خلل نفسي أو لتحقيق مكاسب معينة، والأفضل إماتة ظهوره بالتجاهل. وعن حقيقة نشأة استعرض الباز صورا له وهو يعمل طبال في فرقة موسيقية، لافتا أن بداية ظهوره كانت على يد متنبئة لبنانية تدعى كارمن شماس، وادعت أنه يبشر بديانة اسمها الديانة النورانية، وهو نبي نباتي لديه مشكلة مع أكل اللحوم. وسخر الباز من إعلان نشأة أن السماء سمحت له ب3 معجزات، قائلا: نبي من عمر أفندي. طالع يدي خبر آخر عن علق الفنان أحمد آدم على الألقاب التي تطلق على الفنانون بالأونة الأخيرة، مثل ألقاب نمبر 1 الهضبة، أمير الغناء، الجبل، ملبن مصر، قائلا: موضة الألقاب دي من زمان، ولكن يختلف حاليا إن كان الجمهور زمان هو اللي بيلقب الفنان، لكن دلوقتي بقى في واحد يعمل لقب لنفسه. وأضاف آدم خلال لقائه ببرنامج كلام مصر MBC الناس المذيع على قناة القاهرة: أنا ما بحبش شغل الألقاب ده، ولو اتعرض عليا هسمي نفسي أحمد آدم برضو من غير ولا لقب ولا أي حد قبل منه، ده حتى اسمي حلو وموسيقي. وخاصة الفيسبوك عقب الفنان قائلا: أنا مسميه السرايا الزرقاء أبليكيشن في الضياع، وضيعنا وخلى الناس كلها في الهلالة. وتابع أحمد آدم: الأول كان واحد بيقعد على القهوة مع أصحابه ويقول كلمتين واللي معاه يقتنعوا أو ما يقتنعوش مش مهم، لكن المصيبة دلوقتي إن كل واحد بقى بيقول الكلمتين دول على النت ويستعمل مواقع على أنها جريدة. شكرا لكم أحبائي وأعزائي، وأرجو أن تكون عجبتكم هذه الأخبار، وعفوا إن كانت هناك يعني أخطاء في القراية وأنا بقولها نتيجة اللغة العربية إنها التشكيل بتاعها غير واضح. سامحوني أنا آسف جدا، حقكم عليا، وبعتذر لكم جميعا، وإن شاء الله هحاول إن أنا أتقن أكتر وأكتر. شكرا لكم والسلام، الرب يكون معكم، أمين. لا تنسوا الاشتراك في القناة، قناة الملكة والأمير.